السلام عليكم، كي دايرين الغزالات؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو كنتمنى تكونوا بالصحة والسلامة ان شاء الله، وما نساوش بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كما كتشوفوا البنات هنايا ناض زعما راني حداكي صوت النهار هذا صافي ما بحالي حتى واحد. هنايا البنات كما كتشوفوا نهار هذا تقريبا هاد الصباح هذا، سمحوا لي، غتكون شي 11:30 ديال الصباح تقريبا، غتكون 11:30 ديال الصباح. انا تكا نشرت بعدا الحويجات، حيدتهم هما الاولين بعدا، حيدتهم عليا لان انا تكا هكا من ديت وليداتي للمدرسة صافي دورت الماكينة تقريبا غتكون شي 4 ديال الدورات. المهم انا راه كثارين الحوايج، ولكن المهم حيدتهم عليا بعدا، حيدتهم عليا. المهم حتى لشي وهبطتهم لان ضاربه شي مشي شوية بعدا، نستغل هذا النهار هذا لان كنت باغا نخمل، ولكن بان لي حال مغيم وغنصبن هكا الموكيت بيت نعس للدراري غنصبن هكا. المهم غادي شي شوية قلت خلي حتى السيمانة الجاية الا كتب سيدي ربي، الله يعطينا شي توا يا ربي قد النفع باش ما كانت. الحمد لله وشكرا لله حنا قابلين، واخا حنا باغيين نخملو باغي هذوك، ولكن باغيين نشتيو والله العظيم البنات الا باغيين محتاجين نشتيو شي شوية. وش نقول لكم، باش ما قسم الله حنا عايشين الحمد لله والشكر لله، مع هذا الغلاء وكل شيء غلا اش نقول لكم والله العظيم الحمد لله كلشي كيشكي، كلشي كيشكي، ولكن غنشوفوا حتى العيا نقولوا الحمد لله الحمد لله. تجي اي حاجة ما تجيش غير في الصحيحة، واللي بغات شي حاجة في حياتها الله يعطيها لها. انتم البنات كنصور لكم كيفاش كنشري الحوايج، ياك كنعرف نشرب ولا لا. المهم انا غير نشفوا ليا، وهذاك هو اهم حاجة عندي والله. المهم انايا دوزت معاكم النهار كما كان وكما دوزت معاكم نهار خفيف. هنا ان شاء الله هبطت هكا نشرت بعدا، نضت بعدا درت الواجب ديالي، دوشت بعدا، خليت دعاءات هكا، درت الفطور ديال ولادي لان ما درتش فطور هكا بكري، درتو تقريبا حتى شي 11 لان ما نضتش هكا نشرت الحوايج هكا طلعتهم من السطح وهبطت هكا صابت لهم الفطور. نضت معطلة، عارفه راسي نايضه معطلة اليوم، ولكن المهم قضيت هكا شي غير بعدا، حيدت عليا بعدا اللي غيدار هو الاول، حيدتو عليا بعدا، طلعت هكا الحويجات للسطح، طرفت شوية صافي، درت هكا حريشه. درت هنايا السميده البيضاء، ديما كنديرها بنات السميده البيضاء، كتقولوا لي ربما هاد السميده هادي ربما ما كتجي زوينة. والله البنات الا كتجي زوينة وكتعجبني احسن من السميده الصفراء. هادي السميده البيضاء غنية على التعريف، راه كلشي كيعرفها، غير هي زعما كتجي زوينة، كتجي زوينة هكا في الحرشه وكتجيني انا خفيفة على الاخرى صراحة كتعجبني. المهم انا خديت شوية، المهم درت واحد نص خمارة، درت مليحة، السكر ثاني دا واحد المعلقة هكا باش كتحمر لنا، وشوية ديال الزيت صافي كتبسبسيها مزيان مزيان، وشوية ديال الخميره حبيبات الا كانت عندك حبيبات احسن، لان ديك المعجونه خاصك تذوبيها بشوية ديال الماء صافي. المهم هنا درت واحد شوية ديال الزيت وزدت شوية لان بانت ليا واحد الزايدة شوية. المهم هنايا السميده غتكون عندي 1 كيلو الا ربع، لان راك عارفين كتكون عندي هكا في السطل ما كنعرفش، ولكن هنا عيني ميزاني غتكون عندي 1 كيلو الا ربع، لان كنبغيها كنديرها للدراري وكيجي هكا راه كيف شي بعض الناس كيبغيها كدير كتخوي، خليت له واحد شوية. هادشي علاش المهم تكون 1 كيلو الا ربع، المهم لان عندي مقيله كبيرة كندير فيها راه غتهز ليا، ماشي مقلة صغيرة، ما بقيتش كندير فيها ديك المقيله الصغيرة هكا اللي بغيت نسخن فيها ولا نعاون بها. هادي الكبيرة هادي زوينة دغيا دغيا كتساعدك. المهم خديت واحد شوية اللي نقصتو، درت هكا شوية في المقله هكا من هكا باش ما كتلصقش لينا. المهم راك عارفين، المهم ندوز معاكم غير النهار باش تقبلوا ليا البنات، غير النهار باش ما دوزتو معاكم. وتبارك الله ما شاء الله، راه انا براسي والله العظيم البنات الا انا شخصيا انا كنت نصاوب الحرشه ما كنجي القلبات كتكون تفرستات، ما كنتش كنعرف لها، ولكن ما خسرتها مرة، خسرتها جوج، خسرت 3، خسرتها 4، ولكن كنتعلم، راه حتى واحد ما كيتزاد معلم الحمد لله. صافي كنقرصها بهاد الطريقة هادي، وكتحيد هذيك البقايا ديال السميده هكا من الفوق، ما كتخليهاش. المهم ملي كتبغي تقلبيها راه كتحيدي البقايا ديال السميده باش ما كتجيش عاوتاني في هذاك الشيء بزاف. هانتوما البنات كتجي زوينة وجات محمرة صافي. وهذاك الطبايع ديال يدك خاصك ضروري تقديها هكا باش ما كيجيوش الطبايع ديال يدك صافي. وكان هذا هو النهار ديالي. هانتوما البنات كما كتشوفوا قديت في هاد الطبيصل هذا. المهم فطروا، درت ليهم هكا القهوة صافي، شوية شكلاط شوية ديال الزيت. صافي بقاو هادشي اللي كاين، هادشي اللي قسم الله، هادشي اللي حطيت ليهم، لا زاد لا نقصان. المهم كل مرة داكشي، كل مرة شنو قسم الله، كل مرة شنو كنطيب لهم، كل مرة شنو كنحط ليهم. صافي فطرت ونضت لاله كنشوف عاوتاني ما ندير، لان كان عندي اليوم كعارفين النهار ديال الحوت راه ما كيتسالاش، هذاك النهار الحوت ما كيتسالاش. المهم كان عندي النهار شوية صار. البنات كما كتشوفوا هنا خديت هكا شوية ديال التقديه، شوية ديال البقوله، ها انتم دايرها، هانتي دايرها من الفوق زعما. هانتوما خديت تقريبا هنايا شحال وحده راه تحلات ليا، خديتها هانتوما تحلات ليا يا البنات. هانتوما شوفوا تبارك الله غزاله مع هاد الشتا طاحت تبارك الله موجودة. خديت هنايا شي خمسة ديال الربطات، انا تحلات ليا الربطه تبارك الله غزاله. هاد الشتيوه هادي موجودة، ها اللي ما بغيتش يديرها. خديت شي ربطات ديال النعناع، خديت غير هكا باش نقضي وصافي، غير باش نقضي هاد اليومين ان شاء الله بما كنتقدم الصبح. خديت الحامض داير 120، خديت تقريبا واحد 5 كيلو، لان باغا ندير به على حساب رمضان مركز ديال الحامض، غندير بها هكا العصير في رمضان ان شاء الله نشاركو معكم. المهم خديت 5 كيلو هنايا. خديت هنايا كيلو مخلط بين كيلو ونص بين البطاطا والبصله، خديت كيلو ونص هنايا. خديت كيلو ديال الخوخ فيه 4 ديال الحبات، تا هو كيلو ديال المطيشه، هانتوما دايرة 10 دراهم بغات كاع تهبط. خديت الحوت، خديت هاد النوع هذا هانتوما، خديتو منقي هكا، حتى ضربني في يدي وفيه الشوك. هانتوما خديت هاد الشكل هذا، هاد النوع هذا ديال الحوت. هانتوما المهم غندير في هاد البانيو، المهم منقي راه نعاود نغسلو ان شاء الله. خديت 2 كيلو غير غندير منه وغنخليه، ما غنديروش كامل حيت لانه بزاف. صافي هادشي اللي قسم الله خديتو، ما خديت شي حاجة ولكن المهم هادشي اللي عطا الله، هادشي اللي عطا الله انا شاركتو معكم بنات. المهم ان شاء الله هنايا ملي غندير ان شاء الله هاد المركز ديال الحامض ان شاء الله غنشاركو معكم، غادي ان شاء الله نديرو هكا في شي طاجين. المهم هادشي اللي كاين، هادشي اللي قسم الله. هاد الباجو هذا حتى هو المهم ان شاء الله نزيد هكا نقي، واخا خديتو هكا منقي كيبان ليا من هنا باقي حركي، باقي فيه ديك الجلدة ديال او قشور ديال الحوت، باقي فيه، باقي ما منقيش مزيان. هنايا مخليين ليه هذا المهم ما منقينوش مزيان. المهم نعاود ان شاء الله هكا نقية مزيان صافي نقليه ان شاء الله. وانا بنات الغزالات ديالي كما كتشوفوا، المهم حيدت عليا هاد البقوله بعدا، بغيت هكا نقيها شي شوية وربما تكون فيها شي حاجة. المهم نقيها واحد 5 ديال الربطات صراحة تبارك الله ما شاء الله كبارين. المهم حيدتهم عليا غنديرهم في هاد البانيو، ولكن غنديرهم في واحد السطل ضروري، غنديرهم في واحد السطل كبير وغنغسلهم مزيان مزيان. مشيت ديتهم صراحة للحمام، ماشي الحمام ديال برا الحمام هكا ديال الدار، غسلتهم مزيان مزيان فركتهم. مرة اخرى ان شاء الله غنشارك معكم هكا المهم الطريقة ديال الغسيل ديالي نشاركها معكم، لان كانت هكا مسالك صراحة مسالك، وكنت شوية مضغوطه في الشغل ديالي، زدت صافي بلا ما نصور معاهم. ان شاء الله نصور، لان انا ما راك عارفين السطح ما كاينش. صافي عندي حاشاكم الطواليت بوحدو، عندي الحمام بوحدو، هكا ملي كنمشي كنغسلها هكا في الحمام صافي كلشي كيمشي، كيبقى ليا داكشي، كيبقى داك بحال القزبوري الا كان عندك كثير غسلتو كيبقى هكا في الكشبيكه، ولا حتى هكا البقاله ملي غسلتها بقات لي في الكشبيكه صافي كتحيدها ملي كتسالي بالحق. صافي هنا صافي نقيت هاد النعناع صراحة زوين، حرك غزال هاد النعناع هذا. مع الشتوى هادي تبارك الله طاحت، موجود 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 النعناع موجود هكا سميتو، الحمد لله وشكر الله. الله يرزقنا يا ربي من عنده يا ربي، ورزقنا الصحيح. هذا هو الاهم في هاد الدنيا هادي كاملة. الله يرزقنا الصحة والله يعطينا قد العمر قد صحتنا. هذا هو اللي كنقول، الله يعطينا قد الصحة قد العمر، باش هكا اي وحده تقابل هكا وليداتها. الحمد لله، واللي جات من عند الله مرحبا بها. صافي بنات، المهم جمعت هكا الدنيا هادي، جمعت هكا نقيت هاد النعناع هنايا. هذا درتوه في هاد البانيو، عاد درتهم في واحد كما قلت لكم في واحد وغسلتهم مزيان. صافي المهم دوزت معكم النهار كيما كان. هانتوما البنات قبلوا عليا باش ما عطا الله، ونتمنى نكون خفيفة خفيفة على قلبكم. ونتمنى هاد الفيديوهات هادو اللي كنحط لكم نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وما يجيكمش ممل، لان ما كنت بغيت نطولوا عليكم. فيديو هذا الاول وباقي الفيديو الثاني قسمتهم على جوج. المهم هنايا بكيت صافي غسلت هكا الحوت. صراحة جابوا لي منقي، ولكن بعد وحده كنلقى باقي فيها ديك القشور ديالها، دوزت عليهم كاملين. صافي دوزت على كل صراحة جا بنين جا غزال. هو خاصك يتشرمليه من قبل تقريبا واحد الساعة تقريبا او الاخر باش كيدخل في ديك التشرموله. انا كيعجبني تكون حاجة تكون بنينه، ومن تشرمليها من قبل تكون بنينه، تكون بنينه ديك الحاجة تشرمليها تعطيها وقتها. هادشي علاش صورت معكم هكا بعض اللقطات وخليتو هكا في الطبيصيل حتى هكا صوبت شوية ديال اللوبيا، درتها هي الاولى بعد الطيب نحيدها هكا من الطريق. صافي غسلت هنايا تقريبا واحد 2 كيلو او 2 كيلو ونص. المهم درت غير منه وخليته، والله العظيم الا درت تبارك الله راه الطبسيل وشاط شاط وخليته، ولكن خليت شوية هكا في المجمد هكا ربما نحتاجو هكا مرة اخرى. صافي راك عارفين التشرموله ديال الدجاج كيكون شوية ديال القزبور، الثومه تكون كثيرة شوية، تكون واحد 5 ديال الربطات، سمحوا لي واحد 4 او 5 ديال الدريسات تحكيهم هكا مع. كاين صراحة انا عندي المهراز، ولكن انا حيت لان عندي القزبور هكا مطحون في ال hachoir ما درتوش. هما كان عندك زعما ما كانش عندك القزبور غير مقطعه ديري في المهراز كيجي خطير، كيجي بنين والله كيجي زوين. ان شاء الله مرة اخرى يكون عندي القزبور طري، لان هذا ماشي طري كان عندي في المجمد. اما كان عندك طري احسن دقي هكا في المهراز ولا تخلطي كلشي هكا في ال hachoir كيجي زوين. هنايا راه كثرت لي الحامض، نص حامضه اللي درت فيه مع عندي الحامض درت فيه نص حامضه، صراحة هي بنين. وديما اي حاجة لا دجاج ولا اي حاجة بغيتي تكون هكا فيها التشرموله تخليها تدخل في هذيك التشرموله مزيان، باش ملي كتقليه كيجي زوين. صافي وجيت هذيك قسم الله درت شوية ديال الشلاضه. الخبز كان عندي هكا ديما كيكون انا عاجنه من قبل كيكون عندي في المجمد. صافي كنديرو غير هكا يسخن ليا في الفران، راه بحال طيبتي كيكون زوين. شحال قدك عرفتي راه تكوني مشغولة مع الدراري، تكوني مشغولة مع العجينة. احسن كندير انا العجينة ديال 3 ايام ولا واحد اليومين كنديرها في المجمد. ملي كنبغي هكا الخبز صافي كنسخنو وصافي، راه ماشي كيخسر ولا كيبقى يتفرتت نهائيا نهائيا. هنايا كثرت واحد شوية ديال الثومه، كثرت واحد ماشي الثومه سمحوا لي، كثرت شوية ديال الكمون، كنحاول نقص باش ما يجيش هذيك المرارة ديال الكمون بزاف. ودرت الخرقوم الاخر ديال الكاغيط باش كيعطيني غير اللون وصافي. ومليحه ضروري فيه ديال الملحة. صافي راك عارفين كتقادي الطوق وصافي. هنايا كنخلط هكا بواحد المعلقة مزيان صافي. ودرت شوية ديال الماء، غير شي شوية الماء وصافي شرمته. وهنا الغزالات ديالي كما كتشوفوا خديت واحد نص كيلو ديال اللوبيا. انا ديما كنطيب نص كيلو، ما كنزيد عليه ما كنقص عليه، نص كيلو كافيني وفايتني ليه. بعد ما غسلتها مزيان درت لها شوية ديال الماء طايب. هذه هي الطريقة ديالي، ما كنفزكهاش، كنخليها تقريبا واحد شوية. بعد ما كنغسلها كندير لها الماء طايب، كنخليها تقريبا واحد ربع ساعة صافي. راه كتكون بحال فزكتها الليل كامل، ما كتعجبنيش كاع نهائيا مفزكه. المهم هذه هي الطريقة ديالي. خديت شوية ديال الكامبه اللي كانت عندي هكا مجمده في الفريكو، لان غتبان لكم شوية لان مجمده وكتبان. المهم خديت واحد شوية ضروري، انا كندير هكا شوية ديال الكامبه، ولا ما كانش كامبه كندير شوية ديال، المهم داكشي اللي كاين. المهم غير نطلق البنه، هذا هو اللي اساس. والكامبه سمحوا لي، الكامبه ضرورية كنديرها هكا في الحماص ولا كنديرها في سميتو باش كتطلق هذيك البنه، ما كتجيش نهائيا الكامبه بوحدها، كتجي حافية، خليها راجل كتجي حافية ما كتجيش زوينة. وكل واحد كيمشي على الاستطاعة ديالو، كل واحد كيقدروا عليه الله. انا بعد ما كنجيب كيلو كنقسمو على 3، بعد ما كنقسمو على 4، كل واحد كيقدر كيدير على كما قدر. راه انا بعد ما كندير ما كيكونش عندي كنديرها بلا كامبه. المهم هنا خديت شوية ديال السكينجبير، درت شوية ديال خرقوم بلدي المليحه، شوية ديال البزار صافي، شوية ديال الزيت، قزبر ومعدنوس. كنديرو حتى كيقرب هكا اللوبيا كطيب ليا، حتى كتقرب اللوبيا طيب ليا. ملي كندير هكا اللوبيا حال كندير هنايا قبل ما تقلى ما والو، هنايا شعلت البوطه قبل ما تقلى ليا صافي، كندير المرق صافي، كنسد عليها، كنخلي بعدا ديك الشكامبه طيب ليا يدخل بعدا شوية الطياب، عاد كندير اللوبيا وشوية ديال القزبر وصافي. ومطيشه كنحكها واحد معلقه صغيرة ديال مطيشه ديال الحك صافي. وكتكون هذه هي الغديوه ديالي المتواضعة، الغديوه ديك اللي قسم الله. هذا هو اللي كاين الغزالات ديالي. كما كنقولوا ديما اللهم اديم نعمه وحفظها من الزوال. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديوهات ديالي، وكنديرها والله العظيم اللي كندير واحد المجهود كبير هكا باش كنتقاسم معكم هادشي اللي قسم الله. ولا وصلت اختي حتى لهنا ما تنساينيش اختي واحد ال like واشتراك في القناة. ديما كنقول لكم فضلا وليس امرا، لا يخطيكم عليا الغزالات ديالي، والله يعطيكم ما نويتو في خاطركم. واللي بغات شي حاجة ديما كنقول لكم تمناو الخير لواحد اخر باش ربي يعطيه لكم. ما عمرك تبغي اختي شي حاجة غير راسك وتقولي هذيك الانسان علاش ديما بغي. كما قال لك واحد المثل قال دير بحالها ما تحسديهاش. هذا هو اللي كاين غزالات ديالي. هنايا الحوت درت له شوية ديال الحامض، بنتي كتبغيها كتاكلو بالحامض، كتقطر عليه الحامض وكتاكلو. هادشي اللي حطيت لها شوية ديال الحامض. وبسلامه لكم، بقاكم بالصحة والسلامة، الله يخليكم.